السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. معكم أم زياد من قناة دبري وفري مع أم زياد. يا رب تكونوا بخير وفي أتم صحة يا رب وأحسن حال، آمين يا رب العالمين. جاي النهاردة إن شاء الله أحذركم من حاجة مهمة جدا. شايفين البطة الصغنطوطة قوي ديت، وشايفين البطة الكبيرة؟ على فكرة الاتنين نتي يا جماعة، مش ذكر وانتاية. اللي هيشوفهم كده من بعيد هيقول إن هما ذكر وانتاية. لا، دول نتايتين. يعني الفرق بينهم في العمر حوالي مثلا اسبوعين، 20 يوم، حاجة زي كده. يعني البطة الكبيرة دي اكبر من دي ب20 يوم تقريبا بس. بس طبعا المفروض ان دي طبعا قفلت ريشه كده، اللي هي الصغيرة دي. فانا جاي احذركم من حاجة مهمة جدا. لو بتشوفوا قناتي لأول مرة ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في لايك وكومنت حلو منكم. لو في اي سؤال اكتبوا لي برضو في التعليقات، وشاركوا الفيديو مع اصدقائكم علشان تعم الفايدة على الجميع بأمر الله. البطة الصغيرة اللي انتوا شايفينها، اللي الصغنطوطة قوي ديت، لو تفتكروا واللي متابعني من زمان، كان عندي قبل كده بط اللي انقذته من الموت، اللي كان بيموت موت مفاجئ، وانقذته من الموت. دي واحدة منهم اللي هي الصغيرة قوي دي. ده يا جماعة الحجم بتاعهم بعد ما كبروا. ده الحجم بتاعهم بعد ما كبروا بقى كلهم نفس المقاس ده كده. هما تقريبا طلعوا حوالي 3 نتي وذكر تقريبا، او 4 نتي وذكر، حاجة زي كده. المهم كل الاحجام زي ما حضراتكم شايفين. على الناحية التانية بقى، البطة التانية الكبيرة اللي انتوا شايفينها دي، بسم الله ما شاء الله، حجمها حلو جدا. وده طبعا المفروض ده الحجم الطبيعي المناسب. اللي هيشوفهم كده هيقول ان هما طبعا ممكن تكون انواع مختلفة، او ان هو ممكن ده يكون بلدي وده مثلا مسكوفي. لا يا جماعة، والله انا مش عندي هو غير هو نوع واحد. البط اللي عندي هو مهاجين ما بين البلدي والمسكوفي، والاتنين نفس الحاجة. يعني ما عنديش حاجة تانية، نوع تاني. والاتنين اخوات. تمام. دي الكبيرة طبعا نمت بطريقة سليمة وصحيحة. والتانية طبعا الصغيرة دي طبعا حصل لها طبعا شوية عراقيل كده وشوية مشاكل أثناء النمو، ألا وهي طبعا وأهمها وأخطرها الإسهال. انا جاي النهارده احذر من الاسهال يا جماعه بالنسبه للطيور. صدقوني الاسهال ده مميت وقاتل لكل انواع الطيور. بيأثر على نموهم زي ما حضراتكم شايفين. حتى شوف حتى شكل الرجل قد ايه. شوف حتى رجليها قد ايه. شوفي دي ما شاء الله نمت بطريقه سليمه وسويه. زي ما حضراتكم شايفين ما شاء الله، حلوه وطويله. وبسم الله ما شاء الله حلوه، ما فيهاش اي حاجه، وصحتها كويسه. اللي صحتها كويسه دي بقى لما انا اجي اخد بالي من موضوع الاسهال، لان في ناس كتير قوي يقولوا لي انا البط قاطع ميه، قاطع اكل، قاطع ميه، ما بياكلش، ما بيكبرش، مش عارف ايه. اقول لهم بصوا على الاسهال، هل في اسهال ولا لا. فطبعا لابد ان انا اعالج الاسهال قبل اي حاجه. لازم الاحظ لما يكون عندي طير زي كده، لازم الاحظ موضوع الاسهال. الاسهال بقى بعالجه ازاي؟ دواء شرب، اللي هو شراب يعني من الصيدليه البشريه عادي بتاع الاسهال. او ان انا بجيب، انا شخصيا بستخدم انتينال، اللي هو المطهر معوي البشري. بفك كبسوله على لتر ميه، ولو الاسهال شديد جدا بعمل كبسولتين على اللتر ميه لمده من 3 الى 5 ايام. وكمان بمشي معاهم الشاي بالليمون، شاي بالليمون، او تنوة القهوه بالليمون. تمام. بحطها لهم بيقطب معاهم على طول. موضوع الاسهال خطر جدا جدا على اي طائر. زي ما حضراتكم شايفين التفاوت في الحجم. البطه الصغيره برضو على فكره يا جماعه، طلع لها اللحميه برضو، اللي هي فوق مناخيرها دي، اللي عند المنقار دي، طلع لها برضو اللحميه اهي. يعني هي كده اصلا ما شاء الله كبرت خلاص، بس ضعيفه جدا جدا جدا. زي ما حضراتكم شايفين البطه الكبيره دي، على فكره دي نتايه ودي نتايه، عشان ما حدش يقول لي لا ده ذكر ودي نتايه. لا، دي نتايه ودي نتايه. البطه الكبيره دي ما شاء الله، دي بقى تاخدي منها انتاج حلو في البيض، وتاخدي منها انتاج كويس ان شاء الله في الرقد وفي الكلام ده كله. انما طبعا الصغيره دي اخرها طبعا انها يا دوب تسمنيها وتذبحيها، ده اذا سمنت اصلا يعني.
فهو ده الموضوع المهم اللي انا كنت جاي اتكلم فيه النهارده، وتحذير مهم جدا. لان ناس كتير والله بتكتب لي حاجات، يعني اسئله في التعليقات كتيره قوي، كلها بتصب على الاسهال كلها. دايما اسالهم طب في اسهال، يقولوا اه مفيش، طب في، طب كذا، لازم كله يبقى فيه اسهال.